وهذا الجيش الإلكتروني واللي موجود على أرض الواقع عم بدعمني، ما فيني أكون بأي محل أنا بالعالم. بس هيك في كم شغلة أنا okay. واسأل عن أحبابي. أنا زعجني كثير. وابن الأصل زين. أحكي. أول شي كثير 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 عم يزعجني موضوع يعني بنكون نحن بقناة إعلامية معينة، فأنا بدي أطلع ترند.